رضوان، اللاعبين اليوم بقات لهم فرصه، نقدر نقول لك ضد موريتانيا صح حتكون مقابله، نقول احنا كيما رانا نهضروا كاع المقابلات صعبه، مقابلات واحدة ما تشبه المقابلة الاخرى، mais كاينه حاجة ولا ما ربحناش ضد موريتانيا. ضد موريتانيا نحبسوا بالون في الجزائر. او. Avec tous mes respects المنتخب الموريتاني، لا خلاص ولا ما ربحتش ضد المنتخب. نقولوا ما كاش فرق ضعيفة في بصح ما كان، بصح لا اسمح لي، كاين différence. دوك تقول لي قلت احنا البارح شفنا البارح بوركينا فاسو. لا، شفنا انغولا مع الموريتانيا يلعبوا مليح، يخرجوا بالون، بصح ماشي بالمستوى اللي يقدر يربحنا. ولا خسرنا مع الموريتانيا، يعني قلت لك نحبسوا كره قدم في الجزائر، نحبسوها، نغلقوا، قال نهبطوا كاع les rideaux تاع كره قدم، واحد ما يجي يتكلم امام البلاطو هذا، ما نزيدوش نجوا ليه. كاش واحد، خلاص نغلقوا، ندوروا حاجة واحدة اخرى، نروحوا لل hand، ولا حنا comme ال hand تاعنا حاجة كبيره. فهم، هم ربحوا اليوم، نفيليسيتيوهم او نحبسوا. رضوان، والله الحقيقة والله.